أيتما يستما إيمان ناين غدي مزران نتبادو تيمو تمازيغ سوس ميدا غيدا غدور أديو الميكير غصا غارف ردخ في غاريت التنايت نغديت يوس النقل في البعض يمدوكا البعض المدن البعض نتمسمونين اللي قرانين غي كاد مزيان غي كنا السوسمية حتى تنايت نغد الفكرة نزون غي كنا يختلا كراسة تيقوتنت تمسمونين كراسة تيقوتن ويلي سكارنين يشنوبوش نغد الأبحاث غاماس نتسكلان نغد خطورات النغ هن يفولكي يقادو يتمازيغت غير نكي غير لي سري غتنيغ والله يجازيكم بخير يخصها واللي راه الدرس واللي راه يسكر كرا الدرس تيلين تيميك نختي نكفاتين نغد المعطيات الدرس اللي نتيميك المعطيات واخا دروسنت يقدر سورلينت اي سجل اما واس نغد ماشي التوسن نغد السجل المعاونة نغد المساعدة غمدن نقربنين يغين غدوانا الداري ميك زود ميان باش انك كرا نتنايين لا انتي ميك انتي فاوين ادورنا كا تيغابو سوين ورنسم ما نفكا وخاني إلي نداغ ما تزريغ إلا اللي غدا فوق مزيان كي زريغ منوت مسمونين نكا سوالغ نكي ولا نسوال سمناو ماشي واحد وياه فنزور مقورن محمد الحسن جاحود فوق ديال توكت البنسير فوق ديال توكت مسمونين أرسكرنت ولا نتنت مزيان كنت رادي قلت ماذا بيا نكيري غتندخل لي سكار المغرب كله تحت عرب نلو السنين ما يتيني دمسرا في السوالن مزيان ولكن الدنتاوي يميك كنت غاوسيرين غيك اللي كانت تني اختياد دان تشجع نسمغور بنادم كارت نسمغور كلهم زوند كان دروبي من تانوت تمسمون نس زوند يتمسمون زريخت تنتات دات كتمسولت كان غير اللي اختضر تقمي نبابات والبنسير ماشي تقول اشكو خصنا نستروس تيغاوسيرين سيسما نسنت وصاغ نسنت تيقمي المعلم الحسن اجا حضوري قلت محمد الحاج محمد ولي بني والو غير تيقمي تقاتين باباس تضر فعلا تضر تلاين تسلماس اللي تضر 2006 اللي اختي نكات بقى يسيا التلبيت تيزدار هاتي تضر نضوضانا اللي اختي داغ نكاوت شو لقيت والو تكدد وكان الا قيس وقوري اللي انت بيخ تكشنت ديال التركميت التلبيت يزدار نغد تشوف لا يضرير اللي نصنص غير تكدا كله دوا كان نيغ ايت ماتن غادي يفولكي غير اللي يسكر ولا اني في النيميك يغانا شكون سمانتني تمسمونت تيفاو تمونت يزيد ربما كان يتزيد نايت شعيب ادوار يزيد نايت شعيب الله يعمرها دار بدنا نفولكين البن سير نيتان كيختني نكي ولا فين ستا من غدا الرئيس الجماعه نيت دمون تلا بيس مغرا داري العضو غدي كراني البنسير دي زيد هاتي غيني تايقان دارسم نتمغارت يويس ولتماس محمد الحسن جاحود تقلينتي برقية ماس نراي الجامعة زيكي هاتي لاهل الجامعة زيكي تاملا نربي في اللاسة تارك مربي راي الجامعة زيكي تمغارت نس اللي نقول لي زوارن شكون طفصنات لي زوارن تلقى اللي سيزيد نايت شعيبة تلقى وكان باش ادور نستركاسة اللي سني غادور نسم مرعايا دور نتخلاض المعطيات نيختي قميان راه مدن معلوم وانا يغاوك كرا اللي سني غيلا مزيان هاد مغنت الجمعيات الضالبنت ولا الجماعات اشكون خصها لي التنسيق غادا غير خصها غنمون اللي سني هادو تيلي تغاوسا لي القبليه هاتي تلا لي تبان كي غير الجمعيه جوج الجمعيات تبان القبليه لكن نقولو تروي زنطة افريقيا نقولو امازيغن البنسيري نقولو المغاربه شكون المتهري خصيلن المنت وانا راه يسكر كراي الحاج بالعيدي جاي ويسنت زنيت ادياش غماسه
اثيوبيا، الصومال، بوركينا فاسو، تشاد، ادياش كيستنكر في الحاج مرحبا بك. لي زيل كناري كيجزيرين الكناري نتكناريت إنا غيلا ومازيغ نيري أنا لتسكلا توسنا تمازيغت مادا بينا وراغي غاني قصيغ فلاس نمون نيختي قمي كانت دايت ماتنا غويني ورغريني يتدورا يسنا وسم إلا غينا ولي سني غيزوار يزدي سيمون الحسن الحسن إما ويسيناتي والله ربي يصرحهم تاتي تمران ربي فلاس ويغي نغميسن ولا الساغن سيفتاي كاع داكيرانو اللي ديشيتمون اللي غاستران اللي غمزي ني غريزر وين غريزر تروان الشيخ حماد رايزر حفيظ ولا نتا رايزر يتدور رايزر تيغميان اللي سيما تلاخ الطرف نساتي تيغميان وكوران اللي سلغيني غامان تلاخت انا تغمي المعلم الحسن اجاحود تيا تيودقال العربي والحسن اجاحود قماس محمد والحسن اجاحود أدقال نص همود غازي غوانا ني غير الفيديو اللي زرين هاتي نايي نكي غمسطا دي قلت الجمعية ولا كرا الهيئة ولا كرا نغوالي اللي راه يسكر غوالي المتحف أماس المتحف اش يسمو المتحف الرئيس محمد والحسن البنسير غماس ميراش خطن أنا غاستعد ليا باش جاتي محمد أتلقى المتحف محمد الرئيس محمد الحسن البنسير غيدا أتيك هدايا تلقمتاش تمازيرتان غيكليسني غاتي ورغيس الجفاف واخا نتني الجفاف تفولكي زدار لا هو ما نغي زدار لا ما نغي غواسيف العقل واسيف غو زدار زرت ما لقيتش لان تمنيت تنيت دوارا ملي لا نغوما دلان اللي ولا نتا واخا ديلا اختامي البنسير يتابعيت قبيلت ندو محمود نتا غيكليسني رازر بنادم مدنان يزرب قراش الجماعة يزرب ماذا بينا نكني أتمون الجماعات كلها تنت الحز أتخمتي مدنا هاتي ماشي غير البنسير عمر وهروش إيد بن دريس الصديس روان دريس الشيخ دريس المزودي الصديس كلهم ماشي غير عبد الله الحمد بويه اللي سجن كله حتى غينا من اللي سجنين يقودني غير تنتيني قودنا الروايس مزوضة وهروش عمر جوي عمر برغوت احمد الطارب مولاي دار قلين بومية بيسمو موين كل الروايس الحج كله رجل الله غيمين تانوت الكواريج بوحسين أبودي واخا كتحطيني غورات نكمل يسر في نوانا والبدر غير نغدوانا والسما وي ماذا بينادم مثل الجماعات هادي خصاصا تاع الميزانية يا البند اي وين المسائل هاد سخرمت سيدي المتحف غينا سمونت كليسني غي إسواك سمونت الملاعب الرياضية سمونت القاعات سمونت ما لقيتش ضرب الدعم ضرب نفوغ غماس مدن لسنانين تسباب تغدين شكون زريغ تعليق في تمسمون اللي ديرو حنا الفيديوهات ما خاسيديش على تمسكيدا ما خاسيديش تمشي تتلفقي اسيدي وكيعجب الفيديو مدن تزرت السي صورة كشمت ولا وين ولا ويا ما كنتونا نغي نتضرت كي يدوك يسمسكيد دوك يا ويد القطب تا ويد البخاري تا ويد وانا كيعجبنا تا ويد مسلم تا ويد نيد تسول الفلاس وري ما راك كينتقد ولا انا ما كاينه معنا ولكن تنيت حتى البنسي راسي درت تعذاب ما كنا اللي تسكرم تديت جهنم ما كنا نو جهنم يكا ولا ما منا شكون نطغي حتى بعض يسمعون غن وين توتمين غي يجي وانا افكشنت غماس الفضول مكي وراد كريتيكي بنادم كينا رايق تديني ريسالات كراز هو اللي تيخلق المخ كرات تيحاسب اسني معنا وثانيا البنسير ولا وياه واللي موتني نفلند ما تسران حتى صدقه جاريه هما الجنس صدقه جاريه كاع غير كادي غتنادر رستني مد انت ملا ربي في لازم نهضر ترحم ربي انت اش كتياتني هادي كتينا اسمو ميد فلا كيف فوق دياش كيدير كمكي وداك نغلق دوب
يودوك النفاق، يودوك نغمس التعاون مولي راني نتا ما جيت نغاس طحين نغد الهوية الأمازيغية طحين، يودوك نماس يتوك نتغوسي وين القوماجيين تنتقيم، هادو تقيم قوماجيين عرب ولا قوماجيين أمازيغ تقيم وسطيين، هادو تقيم تقيم وسطيين معتدلين أنقيان، باش هنكات كرا كرا وهو ما يسكر وهو غني دايرو ويغين وهو غني ويدحغين يحضر كرا هات ور تسكير والو لا راه تتسكر مسل حسابا يخصها غنمون أنق أوكرن يا طمزيت ماشي أي كات كني غير كادليسني غير إتماتنا غير مكيس صفرحني أن زون غير كني خصي لا دي وثن تسموني نادليس ولي فينا زورنا كل ماشي غاليان وليني الدرس ديالي يميك نفكاتي نغد يميك المعطيات وكان تاملا نربي في ولي كلهم مثنين ولا وليت لك منين غير الوباء نيت نضرب بربي السلام تادو السنة نيت كيموت يا نازور غي حاحان إيكا ريسكار نتا الفكاهة ريسكار البسط ريسكار تا بقشيش كتميت من عبد الرحيم الزوم ريت من محمد قيمرون ريت من أحمد بولفضايح ريت من الرافوش تلقى بزاف الرافوش محمد الرافوش الدباري اللي غموتن مولاي الحسين مولاي محمد نداو تانان وليتمون الرافوش اللي كان محمد الرافوش اللي كان قيداو تانان تيكان ديك الرئيس حماد الحيان تملا نربي فلاس نتبلا كل نازور اللي كلو دانين صغير غدي قن راه كاف راه يودا انش كدا يتما هنا سني مير كي تيمسمونين هاد كلو ولا يني اللي سني هاد المغنى ذات كانيميك الحقائق تيقمي الحسن المعلم الحسن نجاحو داتي تقاتيل يمكسان وريو فيه حتى انا دا سيقر لان تروى العربي غدار البيضاء لان تيستيس لان فرنسا تيلي سولتم غير تنس يمكن تقولتي حماي ما زال غنقيق تقولتي تقاتا مغربيت تقاتا مازيغت تقاتا البنسيرت واخا تقولتي حاني ويتو البنسير ورانا نقياتي تقولتي اشكون لان بعض الملاحظات وقعات السلفمية كيات ولا كنت كتغولا ولا كنت تلمغوه نيغ تيقمي ذاتي نغوي إلين تروا لاقية نغدي برقية إلا سول العربي يلي سول الفقيه ربما غماس ولا التيمة العربي هاتي شركات اللي انت جامعني تيقمي العربة تموت برقية تملا ربي فلاس شكون دار جامعة كارت تكا ولا دار فقير تملا ربي فلاس استرحم ربي نيغ إلا الفقيه 44 يلي سول العربي ارتكا الخارج إذا كتقمي تيمكسان ورتو فيه وليو فيه حتى يختخول ورسل مني مكاسانات نيغ تيقمي هاتي تلا أركازان القوال العربي اللي نخدم سولتنيت هاتي جمعة غادي نضضنا إناي اختلال الجمعية اللي هاي غير وجاد أستفك غير مستعد أستفك يتمسمونت نرقص نرستي ابنو أياس تسمو المتحف رست تارغ مكي كمتحف الرئيس محمد والحسن الدمسيري أي كفا أنشفى دايتما تنمير أرتيكل